بعد ما اتكلمنا في المرات السابقه عن التقويم وعن كل تفاصيله، وانت بالفعل قمت بعمل تقويم لاسنانك واسنانك اترصت واتصفت بالشكل الجميل، ويجي اليوم اللي انت مستنيه من يوم ما ركبت التقويم، وهو اليوم اللي هتفك فيه تقويم الاسنان. يا ترى ايه الخطوه اللي بعد كده وايه اهميتها؟ الخطوه اللي بعد كده وهي تثبيت الاسنان على الوضع الجديد، وده بيكون عن طريق جهاز مثبت التقويم. والخطوه دي مهمه جدا لازم نستخدمها، لان الاسنان بيكون عندها ميموري وعندها قابليه لانها ترجع لمكانها الاصلي اللي كانت عليه قبل التقويم، فاحنا لازم نثبت الاسنان للشكل الجديد ده، لان نمنع الانسجه والاربطه اللي حوالين الاسنان انها ترجعها للشكل اللي كانت عليه قبل التقويم. وخطوه التثبيت دي زي ما قلنا خطوه مهمه جدا، للاسف في ناس كتيره بيهملوها وبيرجع يشتكي بعد كده يقول لك انا فلوسي راحت عليا ومجهودي ورجعت اسناني كذلك للشكل اللي كانت عليه، بس هي في الحقيقه انت ما اهتمتش بخطوه تثبيت التقويم. طبعا دكتور التقويم هو اللي بيختار لك نوع المناسب من المثبتات اللي تكون مناسبه لحالتك، بس انا هذكر لك سريعا اشكال مثبت التقويم. اول شكل واشهر شكل وهو مثبت التقويم الشفاف، وده مثله ان هو ما بيكونش ظاهر وبيكون حاجه شفافه متحركه بتلبسها وبتستخدمها على مدار سنه الى سنتين بعد ما تفك التقويم، ومثله ان هو بيكون شكله مش ظاهر انك مركب حاجه على اسنانك. ننتقل بعد كده لتاني شكل من اشكال مثبتات التقويم وهو المثبت الداخلي، وده بيبقى عباره عن سلك رفيع جدا بيكون ملزوق على السطح الداخلي للاسنان وما بيكونش ظاهر كذلك، بس ده بنستخدمه خصوصا في حالات المسافات او الفراغات اللي بين الاسنان مع المثبت الشفاف، وده بنستخدمهم مع بعض عشان نمنع اي فرصه للاسنان انها ترجع لمكانها اللي كانت عليه قبل التقويم. واخر نوع وهو الهاولي ريتينر، والنوع ده قل استخدامه كتير جدا لان هو بيكون فيه سلك ظاهر على سطح الاسنان الخارجي والشخص ما بيكونش بيحبه، فبقت الاطباء تستبدله بالمثبت الشفاف عشان يتخلص من اي شكل معدني ظاهر على اسنانه. وبكده اكون خلصت معاك كل الفيديوهات اللي هنتكلم فيها عن رحلة التقويم من أول خطوة في التقويم لغاية مثبت التقويم. وزي ما قلنا دي خطوة مهمة جدا ما ينفعش نهملها عشان ما نخسرش كل المجهود اللي احنا عملناه في رحلة التقويم.